ADHD هو اختصار لمصطلح بالإنجليزية Attention Deficit Hyperactivity Disorder، وبالعربية يترجم اضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه. هو اضطراب خلقي يولد به الإنسان، شائع، ليس له علاقة بالذكاء ولكن بكيفية عمل الدماغ والجهاز العصبي. الأطفال المصابون باضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه عندهم نشاط كتير، أذكياء، لكن يجدون صعوبة في التركيز وصعوبة في التحكم في سلوكهم وانفعالاتهم. هذا ليس له أي علاقة بسبب بنقص التربية، وكما أنه ليس مرض بالشكل المتعارف عليه للأمراض. تم وصف أعراض والصعوبات لاضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه منذ أواخر القرن ال17 في كتابات الأطباء، ولكن أول من ذكر الأعراض بجدية في سياق طبي هو طبيب الأطفال البريطاني جورج فريدريك ستيل. عمل محاضرة سنة 1902 وصف فيها مجموعة من الأطفال الذين كانوا موهوبين في العادة ولكن مدمرون وقلقون، عندهم صعوبة في التركيز. في عام 1980 تم تضمين تشخيص اضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه في الدليل الدولي للتشخيص للأمراض النفسية، وهو بيسرد نوعين من هذا الاضطراب: نقص تركيز مع فرط حركة ونقص تركيز بدون فرط حركة. تم استخدام الأدوية لعلاج ال ADHD وهو النوع الذي نستخدمه حتى الآن المعروف باسم الميثايلفينيدات من الخمسينات للقرن الماضي في الولايات المتحدة الأمريكية، ولكن هنا في السويد تمت الموافقة على استخدام الميثيلفينيدات منذ عام 2002. كتير ما بنسمع مصطلحين ADD و ADHD، ده بس بيقول لنا إن هناك أشكال مختلفة من اضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه. الشكل الأكثر شيوع هو اضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه مع بعض، يعني مفيش انتباه وفي نشاط واندفاع. لكن لما بيكون عندنا نقص انتباه مع أعراض قليلة أو معدومة لفرط الحركة والنشاط بيسمى ده ADD، لكن المصطلح ده لم يعد هناك استخدام ليه في الوقت الحالي، لكن يشار إلى أنه اضطراب فرط حركة ونقص انتباه بشكل أساسي ضعف الانتباه. الأطفال أو البشر المصابين بفرط الحركة ونقص الانتباه من الشائع أيضا أن يواجهوا صعوبات أخرى مثل صعوبات التعلم، صعوبات القراءة والكتابة، القلق، الاضطراب، الحزن والاكتئاب. إزاي نعرف إذا كان شخص مصاب باضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه؟ الأعراض الأكثر شيوعاً هو زي ما بيوصف الاسم بالظبط: مشاكل في الانتباه والتركيز، فرط نشاط، اندفاع. المشاكل دي بتحصل بشكل فردي أو في مجموعات. عشان نقدر نحط تشخيص لازم الأعراض دي والصعوبات دي تكون موجودة منذ الطفولة وتتجلى في مواقف مختلفة وفي بيئات مختلفة. الصعوبات دي لازم كمان تسبب صعوبات في الحياة اليومية للإنسان. أمثلة على هذه الصعوبات: صعوبة في الجلوس بلا حركة، سهولة للاضطراب وسرعة جدا في نفاذ الصبر، صعوبة في إدراك الوقت والتخطيط للأمور، سهولة فقد التركيز وسرعة الشعور بالملل، ارتكاب أخطاء بسيطة ولكن خطيرة بسبب محاولة الانتهاء من الأعمال بسرعة، بدء مشاريع ومهام مختلفة دون الانتهاء منها، صعوبة في التحكم في الانفعال عندما يغضبون أو يصابون بنوبات غضب يكون صعب السيطرة عليهم. الناس اللي عندها صعوبة في التركيز بيكون عندهم أسهل قدرة على التركيز والعمل إذا كانوا متحمسين أو إذا كان عندهم اهتمام باللي هم بيعملوه، لكن الأمور المملة والرتيبة والروتينية حتى ولو كانت أعمال الحياة اليومية بتكون صعبة عليهم إن هم يتمموها بسهولة. 3 ل 6% من الأطفال في سن المدرسة بيستوفون معايير اضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه. عندما يتعلق الأمر بالشباب فإن حوالي 2% من الشباب يستوفون معايير التشخيص.
الأرقام في الواقع هي نفسها في جميع أنحاء العالم، حقيقة أن الأرقام أقل في سن الشباب يرجع إلى حقيقة أنهم وجدوا استراتيجيات للتعامل مع صعوباتهم. في السويد بدأ تشخيص اضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه في تمانينات القرن الماضي تقريبا، يعني سنة 1980. لكن لذلك لم يتم تشخيص العديد من كبار السن الذين يعانون من أعراض اضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه، ولكن في الآن ممكن أن الواحد يرجع يطلب مساعدة في الحصول على التشخيص.